السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم طقم متولي من قناة كورس كروشيه اونلاين. ان شاء الله مع بعض هنعمل شنطة من خيط الكليم. الشنطة دي اليومين دول طالعة موضة جدا جدا جدا، وهي شنطة عملية جدا بالنسبة لحد عايز ياخد معاه حاجات صغيرة ومش محتاج شنطة كبيرة، وهو عنده شنطة كبيرة مثلا لون كحلي لون نبيتي وعايز شنطة صغيرة نفس اللون. الشنطة دي عملية جدا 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 وعن تجربة يا جماعة، يعني أنا مجرباها ومتينة وسكيور، مش إن شاء الله مش سهلة تتقطع. بسوستة، وهنعرف ازاي نركب السوستة. بطانة زي ما انتوا شايفين، بطانة، وهقول لكم ازاي هنركب البطانة. آه، الشنطة دي كمان الحلقات بتاعتها مختلفة. يعني الحلقات دي حلقات اسمها حلقات سوستة. حلقات سوستة يعني ايه؟ يعني حلقات بتتفتح وبتتقفل. تمام، انا هوريكم الشكل ايه وايه لازمتها يا جماعة. مثلا واحدة قصيرة شوية، واحدة طويلة شوية، وانتي عاملة السلسلة بتاعتك، وهنقول مقاسات السلسلة ايه. السلسلة بتاعتك عاملاها المقاس الستاندرد اللي احنا عارفينه، بس هي قصيرة عايزة تقصرها. واحدة طويلة خلاص، هي كده الطول بتاعها مناسب عليها، مش محتاجة انها تقصرها. بس افرضي هي عايزة تقصرها شوية عشان عايز تلبسها على كتفها مش كروس، لا فهي هتعرف تقصرها. فهي الشنطة عملية بكل المقاييس. الاكسسوار بتاعها انا هستخدم الاكسسوار الفامي. نبدأ بقى الشنطة، وهنحتاج ايه؟ هنحتاج خيط كريم. هحتاج طبعا هنجيب سلسلة، بس انا السلسلة لما هشتغل فيها انا هجيب متر سلسلة، والمتر سلسلة ده هقسمه نصين، نص متر ونص متر. ليه؟ عشان نعمل ضيق في النص. تمام، اوكي. وهنحتاج جنش من ده عشان نعمل بيه الشراشيب، والشراشيب ليها فيديو انا هبقى انزله. تمام. وطبعا هنحتاج بطانة. بصوا البطانة دي اسمها بطانة سيليا. تمام، بس على العموم يعني هي معروفة خلاص في محلات اللي بتبيع أدوات الكروشيه. عايزة بطانة والسوستة يا جماعة، نجيب سوستة شنطة أو السوستة اللي بتتباع بالمتر. هقولك ازاي نقفل الشنطة انها تكون السوستة بتاعتها مظبوطة كده، وفي نفس الوقت تكون من هنا مظبوطة. هنتعلم. انا حابة ان انا هوريكم برضو قد ايه الكليم ده فيه وصلات. الكليم اللي معايا ده فيه وصلات كتير، وهقول لكم ازاي نتعامل مع الوصلات. هي الوصلات هنا حتى متخيطه، انا هوريكم كلها متخيطه. الخياطه دي هي الخياطه مش وحشه، بس قصدي يعني مش سايبه، هي خياطه جامده، يعني مش بتتقطع بسهوله. بس ازاي نتعامل معاها وازاي نطلع الشغل بالجوده دي، وهو من الخيط اللي فيه وصلات ده. تمام. لو حابين تعرفوا اي حاجه عن الكليم اكتبوا لي كومنت، وانا ان شاء الله هعمل لكم فيديو بيه. الادوات اللي هشتغل بيها دي الحلقات السوسته، او الحلقات اللي بتتفتح وبتتقفل. تمام، انا حابه بس اقرب عليها. بصوا الجنش ده بيبقى بجنيه ونص جملة، قصدي قطاعي. فجملة ممكن تلاقيه مختلف. انا بقول جملة ليه؟ لان في ناس بتحب تجيب حاجاتها بالجملة. تاني حاجة هوريها لكم السوستة. السوستة بص شكلها عامل ازاي. تمام، وادي الجرار بتاعها. انا الجرار بيتركب، في ناس بتروح زانقين الجرار في شوكة وبعدين يروحوا مركبين. انا صراحة بحب ان انا اركب كده لان انا اتعودت، يعني انا خلاص هي بسيطة كده. وانا مثلا المقاس بتاعي 20 سنتي، فبشتغل على 20 سنتي خلاص واروح قطعة. بس اول ما نقطع نروح بس هنا مخيطين خياطة بسيطة، ومن هنا خياطة بسيطة عشان ما تفكش مننا تاني بعد ما نركب. هبدأ دلوقتي اشتغل على الشنطة نفسها.
طيب وانا ماشيه هوريكم ازاي هشتغل على وصلات الشنطه اللي موجوده، وصلات الخيط الكريم اللي موجود معايا. انا ما يهمنيش، انا مش هاممني ان يكون في وصلات. فتله حلوه قوي وانا عجباني، وتخانتها احنا نعرف التخانه بتاعتها. بصوا تقريبا سنتي ونص، 2 سنتي، يعني 2 سنتي تقريبا. والفتله حلوه جدا واللون حلو جدا وعجبني. طب انا هسيبها عشان فيها وصلات كتير؟ لا، انا هبدأ اتعامل. تمام، بدايرة سحرية، وهشتغل جوه الدايرة السحرية 6. تمام، 1 2 3 4 5 6. خلاص. طيب انا كده عملت ال6. خليني بس اقول لكم ان احنا مش هنقفل الدايرة. احنا هنشتغل، بخش جوه ال7 واعمل كده واطلع واحدة كده، يبقى دي اول واحدة في السطر التاني. طيب هو احنا السطر التاني هنشتغل ايه؟ هنشتغل زي التزايد بتاع الدايرة. اول سطر 6، تاني سطر تزايد في كل غرزة من ال6 بيبقوا 12. وبعد كده بنشتغل في السطر التالت تزايد 1 تزايد 1 تزايد 1 تزايد 1 لحد ما نخلص برضو ال12 غرزة، وهيبقى عندنا 18 غرزة في السطر التالت. طيب احنا دلوقتي في السطر التاني هنشتغل 2 في كل غرزة، وهو ما يسمى بالتزايد. ده كده التزايد التاني في الغرزة التانية. برضو يا جماعة بنخش جوه الغرزة اهو، نفس اللي عملته في اول غرزة هو اللي هشتغله طول ما انا ماشي. تمام. طيب ادي اول وصلة قابلتني، اول وصلة قابلتني هعتبرها اكنها مش موجودة، يعني انا هعتبر اكن الوصلة دي مش موجودة. تمام، واهو وهكمل. طيب هي الوصلة ظاهرة عندي هنا؟ لا، الوصلة هي من ورا. انا جيت شديت الخيط وعملت الغرزة اكنها مش موجودة، وبص الاقيها ايه، هي اصلا اتزنقت ورا مكان ما انا بقفل. واصلة من الوصلات هتلاقي وصلات تانية لا بتبان. طب هنعمل ايه؟ هوريكم هنعمل ايه. كملوا الفيديو لحد الاخر عشان تعرفوا هنعمل ايه. تمام، ادي انتوا شايفيني انا بدخل في الغرزة بحارب كده وانا بدخل. ليه؟ معناها ان الغرزة ضيقة، وده حاجة كويسة على فكرة، ان هنا انا مشتغلة بإبرة مريحاني، مريحة الغرزة. تمام، الغرزة مرتاحة، وفي نفس الوقت الشغل ماسك نفسه. ودي كده نهاية السطر التاني. بعمل اخر تزايد في اخر غرزة كانت عندي، وكده هنعد هنلاقيهم 12. تمام، خلاص انا كده عرفت اخر غرزة مين. خلاص انا دي الفتلة اللي انا كنت مدخلاها عند البداية بتاعت السطر اهي، بطلعها عشان هبتدي بيها السطر التاني هعلم. تمام، شايفين هي كده دول اول سطرين اهم. تمام. طيب انا هبدأ في السطر التالت تزايد 1. طيب انا هنا خلي بالكم ان انا ابتديت بتزايد. ليه؟ عشان انتهيت بتزايد. هو السطر اللي فات ده اصلا ما كانش فيه غير تزايد. اللي انا انتهيت بيه هبتدي بيه، اللي انتهيت بيه هبتدي بيه. ركزوا في اللي انا بقوله، عشان اللي انا بقوله ده مهم جدا، بيدي الاستدارة اللي انتوا كنتوا شايفينها في الشنطة. تمام، بيدي الاستدارة دي، مفيش بقى حتة معوجة ولا حتة مش عارفة ايه ولا اي حاجة من الكلام ده كله. طيب اهو تزايد 1
تزايد. انا قلت ان انا شغالة بإبرة 10. تمام، وهفضل شغالة كده لحد نهاية السطر. طيب هو انا ما وصلتش لنهاية السطر، بس انا قابلتني وصلة متخيطة زي اللي انا قلت لكم عليها. تمام. انا كنت هنا شغالة هشتغل بقى في التزايد. طيب انا ماشية كده ورحت، وانا ماشيه لقيت ان انا الوصله مقابلاني، وكانت هتنزل، كانت هتدخل معايا في الغرزه، وكانت هتبان بره. رحت انا ضيقت قوي الغرزه اللي انا شغاله فيها، ما وسعتش زي ما انا كنت بوسع كده وباخد راحتي، واروح ماشيه واروح اخلي الوصله او نهايه الوصله هنا اهو، اهي الوصله خليها ما تدخلش معايا لحد الاخر، واروح ايه قافله. دي لسه باينه، هروح فكه واروح مضيقه قبلها بغرزتين. يعني انا هنا ايه، عندي تزايد. تمام، وهخش هنا واحد، وهضيق الغرزه قوي. ليه؟ عشان الوصله ما تجيش معايا في الغرزه اللي بعدها. وبعد كده هنا تزايد. لما انا ضيقت في غرزتين قبلها، الوصله ما دخلتش معايا. يبقى انا طول ما انا ماشيه وفي وصلات في الخيط، انا بحاول جاهده ان انا اخلي الوصله موجوده ورا. وخلي بالكم هما هنا مخيطينها خياطه يعني ماسكه نفسها، ما تقلقيش مش هتحصل لها حاجه، عن تجربه. تمام، اللي انا بقولك ده عن تجربه. انا كده خلصت السطر ده. طب اللي عرفني العلامه اللي انا كنت مطلعاها اهي، هطلعها وهبدا السطر اللي بعده. طب انا في حاجه عايزه اقولها. احنا هنا انتهينا بواحد. تمام، هنبتدي السطر التاني بواحد. ليه انا ليه بعمل كده اهو؟ عشان ما يجيش التزايد اللي احنا عملناه يبقى فوق التزايد اللي انا لسه هعمله في السطر اللي بعديه. التزايد لما تعمل فوق التزايد بيعمل كده زي حردة كده، سوامبوكسة كده، زي بتخلي مش دايرة خالص. تمام، هنا كده دايرة شكلها دايرة، ما فيهاش بقى حتة طالعة كده ولا حتة طالعة كده. تمام. طيب تزايد واحد كده، احنا هنا هنبدأ بواحد وهنشتغل واحد واحد تزايد. طيب انا دلوقتي كده وصلت للغرزة الاخيرة، ومفروض الغرزة الاخيرة دي هعملها تزايد. تمام، فطب انا هعملها تزايد ازاي؟ ودي نهاية السطر، فانا هقول لكم انا مش هعملها تزايد، انا هعملها واحدة بس. تمام. طيب وبعدين، طيب ده انا قابلني واصلة ولا اكنها موجودة. تمام. طيب هروح مطلعة العلامة اللي احنا بنعلم بيها، وهروح شايفين دي بسيبها، بروح عاملة دي كده. تمام، وهروح طالعة بواحدة. اوكي، وهبدأ بقى يا جماعة الطلعة. انا هنا كده طلعت بواحدة ارتفاع، وهبدأ اشتغل واحدة في كل غرزة. تمام، انا بخش فين؟ بخش هنا، ويا جماعة بخش دي كمان معاها. ثواني انا عايزة اوريكم هنا. حلو، هنا عندي الحتة اللي بدخل فيها دي، لا وبخش في دي كمان معاها. ليه؟ بتكون ماسكة الشنطة، ماسكة نفسها كده. انا عايزة الغرزة اللي انا اعملها ما يكونش فيها فراغات وتكون ماسكة نفسها. تمام، بخش في اللوب ده واللوب ده كمان، ده وده. تمام، هوريكم ازاي. كده هنا وهنا كده، شايفين هنا مفيش فراغ كده. احنا لو عملنا هنا، طب انا هوريكم الفرق. لو عملت هنا كده، شايفين هي سايبه ازاي هنا كده، وشايفين دي عامله ازاي. شايفين الفرق؟ فرق فظيع يعني. تمام، انا هكمل السطر ده كله كده لحد النهايه. قفلة السطر بقى. انا عندي هنا اخر غرزه هخش فيها
كده هنا كده زي ما قلنا في الاتنين لوب. تمام. وبعدين شايفين دي هتتدارى لما نيجي نقفل، بس انا حابه ان انا اوريكم قفله السطر لانها مهمه جدا. انا هنا هخش في الغرزه الاولانيه، تمام، وهروح مدخله دي كده. طيب كده اللي عندنا الوصله اللي كانت موجوده هنا مش موجوده. طيب انا بس هضيق سنه، مش عايزه الغرزه تبقى واسعه فهضيق. تمام خلاص، هي دي الفتله دي طالعه عندنا كده. هروح هخش في الغرزه الاولانيه اللي عندي. فين الغرزه الاولانيه؟ اهي. هخش فيها وهسحب الفتله كده. بقى عندي واحده على الابره، هدخل دي التانية في الابره برضو. تمام. وايه، هدخلهم الاتنين يبقى كأنهم غرزه حشو، وخلاص بقى هكمل بقيه السطر عادي. طيب انا كده خلصت. وطبعا انا عندي دي الغرزه اللي احنا كنا بدأناها في الاول خالص بالطريقه اللي انا علمتها لكم. هنا بقى بقفل السطر ازاي؟ بعمل كده واروح قافله كده. طيب كده بصوا هنا كأن مفيش قفلة سطر خالص. طيب اعمل ايه عشان خاطر الخيط خلاص؟ طب انا كده هعمل ايه في الاخر بعد ما خلصت وطلعت من هنا؟ هروح مطلعه الفتلة؟ طب ما ممكن تطلع بسهولة. لا، هنربط بطريقة ظريفة كده اتعلمتها. تمام. بروح مطلعه كده جامد، واروح شايفين دي واسعة ازاي عشان تدخل البقرة فيها. تمام. واروح شدة كده، وكده هنا اكنها اتربطت وبقت مزنوقة وظريفة مفيهاش اي حاجة. هقص وكده يبقى خلصنا ايه القرص الاولاني. بنعمل قرص تاني زي ده بالظبط، وبعدين بنروح نعمل بقى التقفيل. والتقفيل ده للاسف هو بياخد اكبر وقت خالص. ان شاء الله هعمل لكم في فيديو تاني التقفيل، في فيديو تاني التقفيل بقى بتاع كل حاجة، الايد والشراشيب والحلقات بنركبها ازاي، والسوستة والبطانة. بس البطانة انا هعملها في فيديو لوحدها الاول، وبعدين هعمل لكم التقفيل في فيديو تاني لوحده. شكرا جدا ان كنت معاكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. واهم حاجه سبسكرايب. ولو حابين اي حاجه حابينها في الكليم، او اي حاجه عن اي حاجه ليها علاقه بالكليم او الكروشيه، او اي سؤال ولو بسيط اكتبوها لي في كومنت وانا ان شاء الله هرد عليكم. كنت معاكم